عسلامة عسلامة، اليوم باش نعملو مع بعضنا كيك بالكاكاو بنينة بنينة بنينة. déjà راكم تشوفوا التصويرة وحدها باش تنطق، حاجة سهلة برشا وبنينة برشا وباهية برشا الحقيقة للصغار لل goûter والا حتى مع قهوة العشية. تابعوني باش تشوفوا ال recette كاملة. للجاتو باش نستحقوا كعبتين عظم، sachet متاع سكر vanillé، 100 غرام سكر حبيبات، مغرفه صغيرة كربوناتو والا حتى شطر مغرفه، juste باش تطلع لنا، خاطر الجاتو نتاع الشوكولا ديما باش يكون لك مهوي، الكربوناتو هو اللي يخلي لك الجاتو نتاع الشوكولاتة ينجح. مغرفتين كبار كاكاو خام، 120 ملي حليب سخون يغلي باش نصبوا فيه مغرفه كبيرة نتاع زبده، 60 ملي زيت، وعندنا sachet خميرة جاتو و130 غرام فرينة. باش نفقسو كعبتين العظام نتاعنا، الكعبة الأولى، هذه الكعبة الثانية، وباش نزيدو ال sachet نتاع السكر vanillé، وال100 غرام تاع السكر. السكر تحبوا تزيدوا شويه، كل حد وذوق نتاعو. ونزيدوا زيادة رشه صغيرة ملح. ونحطوهم يتركضوا بالكدا بالكدا حتى يشيل اللي يبيض الخليط. وتوا وقفنا الروبو وباش نبداو نزيدو في الفرينة نتاعنا بشوية بشوية، ونزيدو نصبو في وسط الفرينة الخميره نتاع الجاتو ونصف المغرفه نتاع الكربوناتو والكاكاو. نخلطو بشوية بشوية، نزيدو شوية كربوناتو، والكاكاو. مغرفتين presque 30 غرام، مغرفتين يجي. نحركوهم بالباهي. وتوا باش نزيدو عليهم الزبدة والحليب اللي سخناه، اللي تو يغلي سخون وذايبه فيه الزبدة، ونحركو بشوية بشوية كالعادة باش تولي liquide. وهكا تحصلنا على الخلطة نتاعنا، وباش نصبوها في ال moule. نصبوها في ال moule، وبطبيعة ال four نتاعنا قاعد يسخن على 180 درجه الفوق واللوطه. نحاولوا نخرجوا الهواء اللي فيها، نحطوها في ال four. نعرفوها طابت والا لا، ندخلوا cure-dent. ما لقيتو مازال شوية فيه الشوكولاتة، donc مازالت شوية. الجاتو نتاعنا حضر، باش نحطو نزينوه. هنا حطيت شوية شوكولاتة pâte à glace معها شوية زبدة، وباش نزيد لها شوية crème liquide من بعد باش نغلف بها الكيك من الفوق. صب عليها شوية crème liquide، وهكا تكون ال résultat. وهذه الكيك متاعنا غلفتها كلها بالشوكولاته وزدت عليها شوية زوزه. باش نقصوا مع بعضنا الكيك، بسم الله، تشوفوها من داخل كيفاه. كان عجبتك بالطبيعة ما تنسينيش في like و subscribe.